لكن ما كاينش غير البيتات، كاين بزاف ديال لي برودوي عندهم في لي بروفيلي، غير باش نوريكم كل واحد وكيفاش كيخدموهم. دونك دابا غادي ندوزو رابيدمون على لي بانو حيت كتعرفوهم كاملين. الهاي جلوس اللي عندنا في اللي كنديروه دابا شحال من عام دابا راه كتعرفوه، لا كام ديالو كامله راه عندنا. دونك عندنا الهاي جلوس كتعرفوه كاملين. دونك لو سيبور ديالو سي الام دي اف، كاع داكشي اللي قلت لكم قبيله على الام دي اف اللي كاين في الباركي لو ميم عندنا في بون الباركي سيتي دو اتش دي اف، دابا سي دو ام دي اف. لا غام كامله كتعرفوها. من بعد ملي غتساليو غتلقاو لي كولورز سواتش فيهم لي كولور لي ديكور كاملين اللي عندنا اون ستوك. كاينين دي ديكور اللي ما كاينينش اون ستوك. الا عندك شي كوموند كما قلت قبيله شحال من واحد سولني على لا ديسپونيبيليتي، الا كان عندك شي مارشي ولا عندك شي كوموند جي قبل عندنا قولها لينا، حيت حنا عندنا لي كونتينر كيتشارجيو كل شهر. مي خصك تعلمنا على بكري الا عندك شي كوموند في شي مارشي باش نجيبوها لك. مي خصكم تعرفوا بان داك لي ديكور كاملين اللي كاينين اللي غنوريكم ديسپونيبل هما عندهم اون ستوك. فهمتيني؟ حيت شحال من واحد سولني قبيله على لا ديسپونيبيليتي. دابا اللي بغيت نقول لكم بان الهاي جلوس راه كتعرفوه كاملين ديسپونيبل بزاف ديال كاين بزاف ديال لي كام، لي كولور اوني، لي كولور بوا، فاشن، فانتيزي، كومون ابل سا لي فانتيزي، لي ديكور فانتيزي. كاينين دي ديكور ان بو سبيسيو. هاد العام اون 2018 كاينين دي نوفو ديكور غتلقاوهم في السواتش ديال لي كولورز ديال 2018 2018. لاكريليك، لي بانو اكريليك، بون لي بانو باور جلوس عندنا كيلكو ديكور اون ستوك. جبنا لو بلان، لو نوار، لو كريم، مي تا هما كيبقاو سور كوموند. الا عندكم شي كوموند. Les dimensions des panneaux, c'est 2,80 m par 1,22 m, comme عارفينها. Le MDF mélaminé, la même chose. C'est pas du brillant, c'est pas du high gloss, c'est du mélamine. Mais on peut l'avoir aussi brillant. Sauf que c'est du mélamine, c'est pas du high gloss. La dimension dialogue, c'est 2,80 m par 2,10 m. 2,80 على 2,10 m. والهاي gloss 2,80 على 1,22 m. عندنا les bandes de champ ديال هاد لي بانو، كل ديكور ديال الهاي جلوس وكل ديكور ديال ام دي اف ميلاميني عندنا لا بوند دو شون ديالو في لو ميم ديكور بور فير اسورتي. هادو توجور ديسپونيبل اون ستوك. دابا غادي ندوزو لي بروفيلي باش تشوفوا لي ديفيرون موديل اللي عندهم ديال لي بروفيلي وتشوف كيفاش كيقطعوهم وكيفاش كيخدموا بهم والريزولتا اللي كيعطيونا في الاخر. Now another product is profile. Actually, we will bring some profile samples with our luggage, our team. Using profile is up to your imagination because with easy stuff, with easy touch, you can produce more valuable products with profile. Now, with our masters and with our samples, we will show you. دابا غادي نوريكم شنو ممكن لي بوسيبيتي كاملين اللي يدير بلي بروفيلي. دابا حددنا معنا النجار ديالهم. الا عندكم شي سؤال ولا شي حاجه غنبداو بلي بروفيلي سامبل وحنا غاديين كنشوفوا. غتشوفوهم بانهم هما ساهلين في الخدمه ديالهم وكيخليوك تربح الوقت. غادي تشوف كيفاش كيخدموهم. And I will give you some information. Our all profile length is 2 dimensions. Yeah. Okay, 280 millimeters. It's all standard, and also we have 4,000 different models in our product range. And also one more detail: if you need something special for any construction or for any hotel project, if you need some special profiles, we can draw and we can produce it for you. دونك عندهم 4000 موديل ديال لي بروفيلي، 4000 موديل ديال لي بروفيلي اللي عندهم ديفيرون. الطول ديالهم كاملين 2 متر و80. لي بروفيلي كاملين ديال اجي تي 2 متر و80 في الطول. غادي تشوفوا دابا لي موديل كاملين، ولا عندك شي موديل اللي ما كاينش عندهم هما شي ديكور ديال شي مارشي ولا شي حاجه، صيفط ليهم غير لا فوتو هما يديروا لك بحال كما قلت لكم. اي ديكور جاك هما كيديروا بحالو. دابا غادي نشوفوا كيفاش كيخدم بلي بروفيلي ولي ديفيرون تيب ديال لي بروفيلي. Now we will show you some profiles.
this is our profile. We call it 140. It's name. هذا دابا واحد البروفيل. This is standard 280 mm and with 45-degree cutting you can give that shape. كتقطعوا على 45 درجه كما كتشوفوا هنا. داك البروفيلي هو هذا كيجي فيه 2 متر و80 ديال الطول. كتقطعوا على 45 درجه. شفتوا بالماكينه غادي يوريكم هما من بعد كيفاش كيقطع بالماكينه 45 درجه ومن بعد كتلصقوا كتاسومبلي. And this is another profile. You can use this in your wardrobe, in your kitchen furniture doors, in everywhere. شفتوا كيفاش كيجي هكا بلا غينور وكتلصقوه بحال سيستم دو كليك ديال الباركي ومن بعد كتجيب هذا الجنب. شفتوا لاسومبلاج كيفاش دار لي. Selling like this 280 and you can cut. Also şirak koyacağım. فيه 2 متر و80 ديال الطول ومن بعد غادي يوريكم في لاماشين كيفاش كيدير لي غينور. هذا واحد بروفيل واحد اخر. This is one profile, this is another profile. Now we can combine with this profile. It is easy. هادو 3 الانواع ديال لي بروفيلي 3. شوف لاسومبلاج ديالهم سهل. اسومبلي واحد بالواحد. Because it has four. It's standard. You just assemble it, cut and assemble. It is easy. ما كتخدمش حتى الكولا ما تخدمهاش غير لاسومبلاج. كيدخلوا كما قلت لك عندك لا غينيو هنايا وكتدخل فيها لي like this. You can use it in your wardrobe, in bedroom, in some new designs, kitchen, in kitchen. You can use it everywhere, and believe me, it's more valuable. You can produce it in your shop, maybe $100, but you can sell it more than twice 100. Maybe you can sell it 200 because it looks more decorative. But on the other side, it is easy and more cheaper than other stuff. Looking very expensive, but same price. ملي كتشوفها اللي غادي يشوف بحال دابا هاد البانو الكليان الا وريتيه ليه غيسحبو طالع غالي الوغ كو هو رخيص. علاش؟ لانه سي دي بروفيلي اللي اسومبلاهم ودخلهم فاسيلمون وتا الوقت. شتي دابا في وقت واحد شوف لو بانو اللي دار. ايماجين اللي عندك بزاف كيفاش غدير ساعتين ولا 3 السوايع غادي تسالي انت كاع كوزينه ولا غتسالي. هاد دي بروفيلي كتاسومبليهم ساهل حتى في الخدمه ديالو ساهل. دونك باغ اكزومبل الكليان ديالك تقدر تحسب عليه اللي بغيتي وهو ما غاديش يعرف كاع لوريجين. It is another product.
we will produce it with machine. So 18 milim panel. this is 18 millimeter panel, High gloss. and this is our profile, and this is handle profile. هذا الام دي اف ميلاميني وهذا ديال بالهاي جلوس. This is high gloss. هاي جلوس هذا هاي جلوس وهذا هو الديكور ديال هاي جلوس. كان هذا الديكور راه كتعرفوه راه عندنا موجود ديسپونيبل ديجا. دونك Now, il y a les rainures. غيدخلهم في لي rainures facilement. now you can use it in your kitchen. This is handle, and also same product you can use in your bedrooms, cabinets. No need accessories. No need accessories. No need aluminium. This is handle profile. شفتوا كيفاش في الشده ديال اليد ما غاديش تحتاج كاع الالومنيوم باش بالقبطه كما كنقولوا حنا القبطه ديال التيغوا ولا ديال الباب ديال الهاي جلوس ديال الكوزينه كدير غير هذا باش كيتحل. دابا بالنسبه لي الكليان انت راك خدمتي بالماكينه وبديتي كتصاوب وكتقاد هو راه كيجي هكا كي اسومبلي. دابا عرفتوا الكوزينات ديالهم باش كيخدموا بهم. And also you can use it all our colors. You can see colors here. You can use more than 100 color options. كاين في لي كولور كاملين ديسپونيبل ديال هاي جلوس. هاي جلوس كامل لا كام ديال هاي جلوس اللي عندنا لي كولور ديالها ديسپونيبل حتى في لي بروفيل. بالنسبه لي واش كتخدم بلاكول ولا باش ما بالنسبه لا ما ديرش لاكول لا كولا بلا والو اللي كتدخلهم بعضياتهم حيت عرفتي من بعد هادشي راه كاين ان كادر. شوف كاين الكادر اللي كاين الكادر من بعد اللي كيجي باش كيجمع داكشي. واش فهمتي انت غتشوفوا دابا في الماكينه ملي غيمشي كيفاش غيأسومبلي لك واحد. Now, if you want to produce some decorative table, it is easy to produce with our profile. هذا غيوريكم لي بروفيل اللي كنخدموا في الطابلات. Just buy this profile. We sell it to 80 millimeters. هذا And كيكون فيه 2 متر و80 في الطول بحال هكا. with your cutting machine, just make hole. دونك هنا كديرها بالماكينه ديالك وهذاك اللي شفتو ديال الام دي اف اللي غادي يدخل هذاك سي دو ام دي اف 3 ملم كيقطعوا على حساب لي ديمونسيون اللي عندك. And كيغشي هنا only assemble it. غادي يجي شويه ديال لابريس غيبريسي شي شويه. This is table leg. You can الرجل ديال الطابله produce four and put 18 millimeter panel or power glass or whatever you want. You can easily produce 10. دابا هذا من بعد كتجي الطابله لا سورفاس ديال الطابله من فوق دايره بالهاي جلوس ولا بالام دي اف ميلاميني ولا بالماستيك ولا اللي بغيتي. وهاد الرجلين يسبورتيو بزاف ديال الثقل. Or maybe if you don't have cutting machine, you don't have anything, we have another profile for table leg. This is its standard. We are selling this product with hole. It's standard. No need operation. No need any operation. Just we are selling it like this with hole. الا ما عندكم لا ماكينه لا والو باش ديروا لي غينيور كيجيو هادو بلا غينيور ديالهم ديجا من عندهم. الاخرين راه كما شفتوا حنا اللي كنديروا لا غينيور لا ماشين هادي ولا كيجيو من عندهم بحال هكا. باش الا ما عندك لا ماكينه لا والو يصيفط لك ما يكونش عندك كاع اتولي تصايب ليه في الدار وتليفري. ديسپونيبل And just reassemble it. That's all. Just reassemble it and make table. Whatever you want, you can make. دونك دير بها اي حاجه بلا ماكينه بلا والو. Now, if you want to make some decorative mirror, because you know lots of luxury house, they have luxury mirrors, and هادو دابا بالنسبه للمرايات لي بروفيلي ديال المرايات سواء في الحمام ولا فين ما بغيتو المرايات. with this profile, we are selling it same to 80 millimeter. You
just cut 45 degree. You can use fast glue, but if you have another machine, you can make two hole and you can produce